دريتك تدخل جوه دريك تدخل جوه المدر ما تشوفوش. سبحان الله بكويت قاعد تصبر هذا خوزنا قال قدام ونقول في الباسوق. تبدا غتكون الدنيا زوينه. هاد البلاصه هادي ميلس. هاد البلاصه كيقولوا لها ميلس زوينه تبارك الله. شوف الخضوره. لا بابا انا بعد ما ندير زيد عطنا شويه. هاد البلاصه كيقول لها ميلس. الدنيا خضراء وزوينه تبارك الله. نوريو للمشاهدين ديالنا هاد الخضوره وهاد الجمال سبحان الله ديال الطبيعه. دابا حنا غاديين للطويسات المزار. هاد البلاصه هادي منطقه مزار. ما قلت شنو هذاك؟ قالت احنا قرابين نوصلوا للدار. سبحان الله تبارك الله تبارك الله. الله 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 على الجمال ديال الطبيعه. لوحه صافي. احنا وصلنا للدار دابا. احنا وصلنا بالسلامه. غدوز غتوقف هنا. صافي على سلامتكم. يلا السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده. غادي نشارك معكم هاد الطبيعه ديال العروبيه، المناظر ديالها والخضورات تبارك الله. تبارك الله خير ربي تبارك الله. وصل على النبي. دابا غنهبطو نضربو واحد الدويره لهيه، غادي غنمشيو لهيه نشاركو معاكم هاد الطبيعه هادي. يلا خديجه.